السلام عليكم، وان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبتكم وصفه mini quiche بواحد la pâte بنينه بزاف وسهله، تفتت غير وحدها، والحشو اقتصادي. Bon، الحشو فوته لكم غير بالخف، mais هنا العمدة راهي على la pâte، puisque شهر رمضان قرب، نجمو نوجدو هاد la pâte ونديروها porte-manger في ال congélateur، نبقاو غير نجبدو، تجينا ساهله، نطيبوهم ونحطوهم في porte-manger في رمضان ان شاء الله، تجينا ساهله نجبدو كيما كل عام نوجدو. Mais هاد la recette تجي بنينه بزاف وسهله، راكو تشوفوا هنا même الحشو تاعها اقتصادي ويقطع كمية كبيره، غير بشوية viande hachée تقطع عندنا كمية كبيره. Alors نروحو نشوفو les ingrédients. عندنا هنايا نبداو بالفرينه، نديرو 300 غرام فرينه اللي هي 300 غرام فرينه، 300 غرام فرينه. انا هنا درت 300، نجمو نديرو 600، نجمو لا بغينا نكثرو puis زعما ندسو رمضان نديرو 600 ولا نديرو حتى كيلو و200، يعني نجمو نديرو كاع كيلو ندسوها في ال congélateur. هنا الا درنا كيلو نديرو نصها نتاع الدهان. هنا درت 300 غرام نتاع فرينه و150 غرام نتاع الدهان، نجمو نديرو غير 100 غرام دهان. انا درت 150 غرام زبده، استعملت هذيك فلوريال، تعجبني نستعملها ما في الكاطو. كيما قلت لكم نجمو نديرو 150 غرام ولا نديرو غير 100 غرام، 100 غرام تاني تجي ال résultat غير هي. نديرو هنايا شوية نتاع توم غبره، مغرف صغيرة توم غبره. هاد الزيادة هي اللي تزيدها بنه، تجيك شغل la pâte بنينه، وشوية ملح. Alors درنا 300 غرام فرينه، 150 غرام دهان، وشوية زبدة، وشوية نتاع توم غبرة، وشوية ملح على حساب الذوق. وهنا درت هذاك الفلفل الحار السفينة، sinon نديرو الحرور هيا، ونبسو شغل نبسو كاع la pâte تاعنا مع هذيك الدهان، نبسوها باش la pâte تجينا تجي بنينه و même لاخر تجي تفتت وحدها. Voilà، نبسوها غاية بيدينا، ندخلو شغل هذاك الدهان في الفرينه. Voilà، وهنا نزيدو هنايا حبه نتاع البيض، نزيدو شوية la levure chimique، غير شوية رشه نتاع la levure chimique، ما نكتروش، غير باش تجينا خفيفة، وحبه نتاع البيض. نزيدو ندخلو هذيك الفرفاره الخميره الحلويات، ونزيدو هنا حبه بيض، ونلمو la pâte تاعنا. هنا la pâte تاعنا ما بغاش نتلم، نزيدو زوج مغارف ولا مغرف تاع حليب ولا ماء يكون بارد ماشي حامي، ونلمو la pâte. Bon، كيما انا هنا غير بحبه تاع البيض راهي نتلمت لي، نسيو باش ما نعجنوهاش، غير بصبعنا نلموها حتى تولينا une pâte sablée، pâte brisée. Voilà، كيما هكا نحكموها نديروها هكا دويرات. هنا bon انا بديت نديرها في les moules، mais كنت حاسبه روحي يعني filmer، ما فيلميتش ما صورتش. نديرو هكا les boules صغيرين ونبقاو نديرو في les moules تاعنا. Voilà، نبغوا الصغار نبغوا الكبار، انا درت صغار وكبار كيما قلت لكم باش توجدوا لرمضان ان شاء الله. باش نوجدوا لرمضان نديروا la pâte شغل كيلو فرينه و 500 غرام ولا 400 غرام نتاع زبدة ramollie، ونديرو نكملوا les ingrédients كيما درت لكم. Alors من بعد ما نديروهم في les moules، نحكموا ال rouleau تاعنا ونديرو هكا من الفوق باش من الفوق تجينا هذاك الشكل تاعها يجينا شباب. Voilà، نسيو ما نرقوهاش بزاف حتى تبان تولي transparente، mais ما نغلطوهاش تاني ناكلو غير la pâte. ونحكمو ال rouleau ونديرو تاني من الفوق. Voilà، وهنا قبل ما نبداو الخدمة نشعلو ال four تاعنا ونخلوه يحمى. نشعلوه من الفوق ومن التحت باش مين ندخلو mini tartelettes تاعنا يكون déjà حامي ونطفوه من الفوق. Alors نحكمو هادو les moules من بعد ما عمرناهم كاع، نحكمو هنايا فرشيطه ولا cure-dent ونثقبوهم. كاين يدير فيهم لوبيا، كاين يدير فيهم عدس، كاين، mais انا la pâte من بعد ما لميتها خليتها تريح. هذه نسيت باش نقولها لكم، خليتها تريح واحد نص ساعة، من بعد عاد درتها في les moules. من مور اللي درتها في les moules خليتها تريح 10 minutes ودخلتها في le four، دخلتها لل congélateur 10 minutes وخرجتها طيبتها، شعلت عليها من تحتها. من بعد ما تحمرت لي c'est bon طابت. هنا نسيو كيفاش ما نطيبوهاش كاع parce que غادي نعاودو نديرو فيها la farce ونعاود طيب، mais حتى le tour تاعها كيولينا شوية doré تما نطفو عليها، ما نخلوهاش تاني خضرة. والمعلومه اللي نسيت باش نقولها لكم، la pâte من مور اللي كي نلموها خلوها تريح نص ساعة في الفريجيدير، من بعدها نبدو نخدمو بها. ومن مور نديرو les moules، نديروها نعمرو les moules تاعنا، نعاودو ندخلوها في الفريجيدير ولا ال congélateur 10 minutes وندخلوها طيب باش يقعد لنا الشكل تاعها هو. هنا هاد la farce كيما قلت لكم درتها واجدة déjà، درت la béchamel اللي فيها مغرف دهان، مغرف فرينه، كاس حليب، morceau تاع فروماج، شوية noix de muscade، شوية ملح، شوية حرور. خلطتهم خليتهم يطيبوا. قليت الكفتة تاعي viande hachée ولا poulet haché كيما نبغوا، مع شوية بصل نقليهم غاية غاية، ونزيدو شوية سكنجبير، شوية ملح، ونخلطوا كل شيء. نبقاو في هذيك الكفتة تاعنا نزيدو في la béchamel. La béchamel تكون ثقيلة ماشي خفيفة، نبقاو نخلطوا حتى تولينا كيما هاكا. البيشاميل اللي غنديروها بنينه كيما قلت لكم، مغرف فرينه، مغرف دهان، وكاس حليب، وكاس تاع حليب واه، و morceau تاع فروماج، وشوية ملح، شوية noix de muscade، وشوية حرور. Alors ونعمرو mini quiche تاعنا هنايا ونديرو الفروماج من الفوق râpé، اي نوع تاع fromage râpé يكون عندك نديروه من الفوق. كما قلت لكم هذا الحشو تاعها في ال début قلت لكم اقتصادي parce que كانت عندي شوية تاع ال viande hachée دارت لي كاع هاد الكمية و la farce بقات لي، c'est pour ça قلت لكم اقتصادي، غير شوية تاع ال viande hachée راه يدلكم بزاف. ندخلوهم ال four من بعد ما تحمرونا من الفوق غاية، نشعلو من الفوق نزيدو له باش هذاك الفروماج تاعنا يحمر لنا كيما راكم تشوفوا يولينا bien doré. النظرة تاعه كي تكون شغل تكون شابه، ما نخلوهمش بويدين، نردوهم هكا dorés بهذاك الفروماج. انا زواق اختياري، يعني درت شوية زيتون effilé، هذاك الفروماج درته زوقت به هكا، شوية معدنوس، ازواق اختياري، نجمو نديرو juste شوية زيتون ولا نخلوهم simples. Alors راني صورتهم لكم، ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتوجدوها ان شاء الله رمضان وتسيوها قبل رمضان باش تشوفوا est-ce que تعجبكم ولا لا، وتعتمدوا عليها ان شاء الله في رمضان المبارك. ان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحة والستر. Alors نتمنى ما نكونش طولت عليكم. À la prochaine، بسلامه.